سلام mes sœurettes، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده، ان شاء الله رمضان كريم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. راح نبدا معكم ب la vidéo هذا اللي فيه تحليه، فيه المهم اليوم تاعي واش راني ندير فيه. هذا le pack هذا شريته من عند صافي تاكس. هذه صافي تاكس، هاي بدات تروح الهضره. صافي تاكس هذه هي تبيع انواع الاقمشة اللي متواجدة في ولاية باتنا، exactement قدام البلدية القديمه. شكون اللي ما يعرفهاش في ولاية تاع باتنا؟ راهم داير promotion لهذا العيد، والاقمشه تاعو ما شاء الله روعه، ودوك تشوفوهم معايا. انا ما قدرتش نخرج كي عاد كاينه السخانه، دار لي التوصيل. خيرت فقط في التواصل الاجتماعي فيسبوك وجابوه لي حتى للدار. خيرت ثلاث قماشات ب200,000، يعني طاحت القندورة تهز 2 mètres ب70,000 للمتر، عفوا، ب70,000 للقندورة. ها يعني دوك تشوفوا معايا، هذا دارهم بإحكام باش ما يقدر حتى واحد يحلهم. هذا القماش الأول، وهذا القماش الثاني، قماش بارد تقدري تخيطيه حتى للعيد، تقدري ديري فيه des motifs، ما باليش انا، تقدري ديري هذوك الصدور هذوك الواجدين. المهم طيحوا في خياطة تكون مليحة وخلاص. شوفوا هذا ال bleu بال blanc، كاينين اخرين دايرينهم délicat باردين. يعني كل خياطة واش تقدر تبدع لك بنوعية القماش اللي عندك. المهم ما زالت كاينة ثلاث قنادر ب200,000 عند صافي تاكس، bien sûr راهو مزابي، كي نقولوا لك الثاني يعني نهضروا على بني مزاب. هادو هما يصلحوا حتى بالشنطة سطايفي، الله الله. وهذه هي لليوم المشتريات عندي. دوكا راح ندير معكم التحلية. التحلية وش فيها؟ بهذا الكاس تاع 220 مليلتر عندي ربع كيسان تاع حليب، ربع كيسان تاع حليب. وتزيدي تحطي معاهم الكاكاو اللي هما 4 ملاعق كاكاو، وتزيدي ملعقة صغيرة تاع la vanille، بعدها 4 ملاعق تاع النشا اللي هي المايزينا، و5 ملاعق سكر. السكر راهو اختياري، تبغي تنقصي تبغي تزيدي. انا هنا درت 5 ملاعق. راح نحكم ال fouet تاعي، نخلط المزيج كامل مع بعض حتى يتجانس، ونحطو فوق النار. بعدها هنا عندي مارغرين تاع ديما، وعندي الشيكولا تاع المرجان. اي شيكولا اللي عندكم ديروها. انا استعملت هنا اولي، حنستعمل هاد la partie هذه برك شوية باش نكهو بها ال flan تاعنا او التحلية تاعنا. راح نقصها des petits dés. كيما راكم تشوفوا. bien sûr حطوا عينكم على الكاسرول تاعنا فوق النار. هاي هنايا كيما هنا عقدت لي، شوفوا القوام تاعها بدا يعقد مع التحريك المستمر، ما تخليوهاش هكذاك باش ما تلصقش من التحت وتتحرق. هنا راني لوحت الشيكولا. ونحرك. نزيد عليها 3 ملاعق نتاع الزبدة أو المارغرين. هنا استعملت ديما. نبداو نضيفو فيها نغرف. هاني درت الملعقة الأولى، هذه نزيد الملعقة الثانية، نزيدوها الثالثة، والملعقة الثالثة. ما همش معمرين بزاف، المهم 3 ملاعق حتى تذوب عندنا هذه الزبدة والمكونات تاعنا كل تتجانس، تعطي une brillance نزيدو نحل عليها للتحلية تاعنا حتى le goût. بعد ما ذوبناها كامل هاي القوام تاعها نينات لكم كيفاه كي ترسموا به هكذا تتنحى هذيك، ما تتنحاش هذيك الخطوط هذوك. ريحة تاع الكاكاو جات هاي لا. شفتوا قوامها هكا لازم يكون القوام تاعها. شوفوا كي نرسم، نحيها على النار نخليها تبرد شوية. عندي هنايا حبه نجيب لي فيغيغي نتاعي، وعندي حبه تاع بنان. يخليني الساعة نكمل وبعد ندير. كل واحد كيفاه يدير. انا درتو غير في les parois هكذا، ولحت الخليط تاعي او التحلية تاعي تاع الشيكولا، وعمرت la verrerie نتاعي. وتقدروا تستغناو على الفاكهة، تقدروا ديروها هكذاك فقط. هذه c'est une crème dessert، كما قلت لكم c'est une crème dessert تجي très léger مليحة باش نخرجوا شوية على ال flan ونديروا حاجة مغايرة شوية. ها كيفاه تجي la verrerie تاعي، ولا اللي عنده les verrines كيما هكا يزيد يفرش عادي يحطهم من التحت، ولا يدير طبقه la crème dessert، ويدير من بعد طبقه تاع les fruits، ومن بعد يزيد يدير crème dessert وهي رايحة. يعني على كل واحد كيفاه يبغي يزين. بعد ما هنا بردوا لي شوية، رايحة نروح ندير نصف كاس تاع la chantilly مع كاس كامل تاع حليب بارد بارد. هاني هنا كملت طلعتها، راح نديرها في la poche à douille ونخليها تزيد تبرد لي شوية باش نزين بها هذوك les verrines. هذا هو اللي استعملته. ندير غير وريدات هكذا. وتقدروا ديروا غير بالملعقه فقط، ومن بعد تمسحوها مليح، تبسطوها مليح. يعني هذا اختياري التزيين. وزدت هرمشت شوية اللوز تاعي ودرتو من الفوق. يعني البنان والشيكولا، الشيكولا الذوق تاعهم يجي مليح مع بعضهم. وهنا واحد الديقه يا سيدي على رحمه الوالدين باش نشريو les moules silicone تاع air fryer تاعنا اللي كنت تقاسمتها معكم من قبل. شوفوا هذوك les silicones les moules ما عندهم حتى معنى، يعني واش راح نقولوا، حسبي الله ونعم الوكيل. la photo اللي مدايرها في la page ولا في l'image زي، واللي بعثها لي زي خلاف. هاكم تشوفوا شطره ما تحكمش الوقفة. قالك حقا حقا كي تسخن راهي توقف. ما كانش منها، النيلو كي يزيد يحكم السخانه يزيد يذبال. بصح لا علينا، حنا قالهاش الاخر منا وهكا ما نزيدوش لازم نشوفوا السعر المنتج الاصلي، لانه حاطين المنتج تاع الخارج والتصويره تاع بلاصة واحدة اخرى ويقول رانا نبيعوها نفسها، ومن بعد كي تحلي le pack تاعك تلقايه حاجة واحدة اخرى. ربي يهدي الخلق. هنايا درت فيه الحميس، جربت يعني دار، بصح ما قدرتش نهزها من الاخر لانها كل تلعب. ما هاكي تشوفي فيها كيف هاي دير طول خفيفة خلاص، ما تهز ما تحط ما دير والو. وهنا عدلت la salade تاعي، درتها variée، شوي فرماج شوية poulet fumé. وهنا درت لهم بيتزا couverte، جات هايله. هذه هنا غير طابت نص طياب، زدت قصيتها ومن بعد نخليها تزيد تطيب في عقلها، جات هايلة ولا اروع. درتها غير ب la pâte تاع la pâte feuilletée، مع العلم اني la pâte feuilletée ما خدمتهاش، شريتها. والحشو درت une sauce tomate ولحت عليها الدجاج مرحي لداخل محمر و le fromage. هذا مكان، هاي جات هايلة، جات ما شاء الله feuilletée. شهيتكم في الجنه. وهذه هي الطاولة تاعي لهذا اليوم، اليوم تاع 12، لاني ما صورتلكمش من قبل. ان شاء الله ربي يكون مع غزة، ناس غزة، لانه قلوبنا محروقة عليهم وما قدرنا لا نصوروا لا حتى حاجة. يعني ربي يكون معاهم، هذا مكان. احنا علينا هنا قادرين غير بالدعاء فقط، والحمد لله على كل شيء. ربي ينصرهم ان شاء الله على القوم الكافرين ان شاء الله. وهنايا هاي التحلية تاعي، ان شاء الله تجربوها ويعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش ال like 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 like. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. في امان الله، سلام.